Hello les gens, comment ça va? La belle, ça fait longtemps ما بديت في اليوتيوب déjà, je suis vraiment désolée, mais الله غالب في الحقيقه مشاكل تاع مونتاج. مي باغ كونطخ في تيك توك راني دائما ندير لي فيديو، دونك الناس اللي عندها تيك توك تبعني في تيك توك، لو لين نحطو لكم في الديسكريبسيون. المره اللي وفي لا فيديو تاع المره اللي فاتت قلت لكم بلي حندير لايف تيك توك. افيكتيفمون درت لايف تيك توك، دونك جو سي با اسكو كاينين منكم الناس اللي كانوا في هذاك اللايف. اليوم جيت نهضر على ليبيزود 14 و ليبيزود 15. طميناهم باسكو في السمانه الاولى ما خرجتش، ميم سي شفتو مي قعدوا كاينين دي مينوت ما شفتهمش، دونك بور موا شغل ماشي ايبيزود مكتمل وما استمتعتش به كيما كان لازم الحال. حسن في لا فيديو تاع اليوم راح نمدو دي تيوريت، وميم سي قريت مونغا مي لا فيريتي تالمون كانت لانيماسيون هايله، كان كلش هايل في ليبيزود، كان هايل كو نسيت بلي قريت مونغا، حسيت بلي فريمون نشوف ايبيزود جديد. بريف دونك نهضروا على لي دوز ايبيزود ونعطيكم رايي فيه، وماذا بيا انا تاني نعرف رايكم نتوما، قولوا لي رايكم في لي كومونتير. كي نبداو ليبيزود 14 نبداو مع ايغان من نيجيريا في الطابله مع ميكاسا وارمين، ومن لون نشوفوا بلي غابي ايلون بو بلو، الوغ كو ملي بدا اسانكا وحنا نسمعوا فيها ايرانيا نقتل ايرانيا. بريف من بعد مع الاخر انا جو ماتوندي با، ديجا كي قريتها في المونغا ديجا ما كنتش مستنيتها، وكي عاود شفتها عاودت عجبتني كثر الانيماسيون شغل بالصوت تو لا علاقه كاع شغل حاجه اكثر. ديجا انا كنت قلت لكم بلي كنت حابه نشوف الانيم، لو كان ماشي الناس، لو كان راني شفت الانيم ما قريتش مونغا، مي الله غالب. دونك لا فيريتي سا ما شوكي، كنا نقولوا بلي ايرين تبدل شونجمون تاع ايرين مي ا سو بوين، شغل سورتو لي بارول اللي قالهم لميكاسا، لي بارول اللي قالهم لارمين كوم سي زعما ارمين بيرتولت ولا يتحك شغل العدو ولا يتحكم في ارمين، والاخرى سي اون اسكلاف اي كو لي زاكيرمان. دوكا هو جبد لي زاكيرمان بلي لي زاكيرمان سي دي اسكلاف. كي تقول لي زاكيرمان معناتها ميكاسا، معناتها ليفاي، معناتها كيني، اي كو لازم يديروا ان متر. دونك نقولوا ميكاسا لو متر تاعها ايرين، ليفاي شكون؟ تقولوا لي اغوين، ماشي لو ليان اللي كاين بين ميكاسا مع ايرين ماشي هو نفسه ليفاي مع ايروين. دونك هنا تقولوا اسكو ايرين صح راهو يقول في لا فيريتي ولا راهو يكذب؟ اسكو ما كاش؟ قولوا لي اسكو ما يفكركمش في واحد البيرسوناج ايرين تاع دوكا؟ قولوا لي اسكو ما يفكركمش في هذا البيرسوناج؟ ما يفكركمش في ايتاشي؟ اسكو او يدير هكذا باسكو عنده اون ريزون، باسكو سي اون سي با لا فيريتي اون سي با. مي تاني بعد ديك تقولوا حاجه واحده اخرى، علاش ميكاسا شغل بروفيت لو كوم سي عطاتو لا بروف بلي واش هو يقول ايرين شغل عنده الحق. كي شغل ارمين راح يصدم عليه باش يضربو، ايبا ميكاسا راح تحكمت ارمين شغل الا بروتيجي بلا ما تحب هي شغل لا اراديا. يتسمى هنا تاني تخليك تشك، تسمى اسكو او يقول الحق ولا نو ماهوش يقول الحق. هادي في لا سويت اللي رانا حين نعرفوها. سينو ما باليش علاش ايرين مالغري واش هو يقول ماشي ما كرهتوش، عنده اون ريزون، شاف لو فيوتور، شاف ان تروك ديجا من لا سيزون 3. سيد ما كانش من لا سيزون 3 واش كي مسيد هيستوريا سي تبدل وتشو تبدل من هذاك النهار، من بعد زاد تبدل انكور بلوس. سناو جايز موطو سناو هي جوز. جو بونس كو عنده اون بون ريزون، ابري اون فيرا. مي اسكو شفتو وتشو ا كيل بوين il est triste، ا كيل بوين من الداخل السيد راهو محطم كاريمون فريمون غاضني لا فيريتي، ولا غير غاضني باسكو فكرني في ايتاشي، نعبالكم ايتاشي نحبوس. المهم مور ما صرات هاد لا كونفرساسيون اللي كانت كونفرساسيون مهمه بزاف سورتو واش قال على لي زاكيرمان صراحه ما استنيتهاش. نروحوا ليفاي مع سيك لانيماسيون اللي فريمون انا الناس اللي مازال تكريتيكي في مابا ولا الناس اللي كريتيكات مابا اسكو دوكا قلبتوا لا فيست ولا مازال، باسكو سي اوفيسيالمون مون ستوديو بريفيري. ديجا لانيماسيون عجبتني بزاف، سورتو الناس تاني اللي تشوف جوجوتسو كايسن، الناس اللي تشوف جوجوتسو كايسن تاني ال فا كومبروندر ا كيل بوين هاد لو ستوديو ا كيل بوين لانيماسيون تاع هاد الاستوديو مليحه بزاف. انا عجبني مابا. وتاني علاش عندي افضليه المابا اكثر؟ ديجا سي لو سول ستوديو اللي قبل اسانكا، وزيد فوقها في وقت قصير
دارنا اون سيزون بانيماسيون مليحه، بتات ماشي كيما لانيماسيون تاع استوديو اللي فات، ميم سي انا جو لا تروف بيان كيف نكملوا في الكومبا تاع ليفاي مع سيغ. ليغور تاع ليفاي نعاودها اونكور اون فوا، سي كو ما قتلش سيغ. ا مومون سون فو، ميم اذا ما باليش انا يفو با اون سون فو، كانت عندك اون بروميس انفير اون بيرسون اللي هي اروين، قتلو سي اون ايرور، دارها دو فوا ليفاي دار. ومن بعد نشوفوا لي كونسيكونس في الحلقه 15 انا جايين لها. بور لانسون نهضروا على الكومبا اللي صرا بين ليفاي مع سيغ في الحلقه 14. خلينا ديجا هذه ليغور الاولى. ليغور دوزيام تاع ليفاي سي كو بين لو ان بوين فيبل. لو بوين فيبل تاع ليفاي سي كو il est attaché لي سولدا ديالو، وهاد الحاجه سيغ بروفيتا منها، il les a transformés وشغل استغل ليفاي من هاد الحاجه باش ليفاي يقتلهم. il s'attendait pas، سيغ ما كانش يستنى ليفاي يقتل لي سولدا تاعو. وهنا جوستومون في هاد لاسين الحاجه اللي عجبتني بزاف، اون فوا هذاك لو كوتي كو جيم كو جادور عند ليفاي، لو كوتي هذاك اون فا دير شغل حنين، راكو شايفين لو كوتي باسكو ليفاي سي ان بيرسوناج فروا. C'est l'un des personnages, pour moi c'est le personnage le plus froid في كاع ديك لي زانيم اللي شفتهم. عنده واحد البرودة تاع incroyable، mais au fond de lui c'est quelqu'un de sensible. il s'attache تاني même si ما يبينش مثلا كي ماتوا لي سكوات ديالو في لا سيزون 2، اسكو même si ما يبينش، mais اسكو ديجا لو روغار برك. Après, bien sûr, on chauffe Levi يطرطق سيغ بور لا دوزيام فوا. مي كان شغل الكومبا شغل قصير بزاف، شغل كان تمتم باسكو كي نشوفوا لا بوندانونس مع الاول تاع لا سيزون 4 ونشوفوا جوستومون يوروا ليفاي مع سيغ يوروهم في هذه في لا بوندانونس، تقول بلي هاد ليبيزود شغل كنت مستنياتو شغل عندي شحال جوغي ايمي شغل يطولوا فيه اكثر. لا فيريتي كنت حابه ماذا بيا يطولوا في هذا الكومبا اكثر. حاجه اللي عجبتني تاني في هاد ليبيزود كي ليفاي قال سيغ شغل تكرو كو ما درتش دي ساكريفيس. هاد لو تروك هذا شغل هنا تعاود تتفكر كاع ديك لي سيزون اللي فاتوا شحال ليفاي خسر من الناس في حياته، ومالغري هاد الحاجه يكونتينيو هكا يلافونسي باسكو عنده بوت في حياته اللي هو يحقق لا بروميس اللي دالها لاروين وتاني سوفي لومانيتي. نروحوا للحلقه 15. هاد الحلقه هذه كانت 80% عباره عن فلاش باك، حاجه نحبها بزاف. نحب لي فلاش باك باسكو علاش فلاش باك راح يزيد يوضح لك كتر، وزيد انا جادور سا. انا كي تولي الباسي جادور. انا سيغ بيرسوناج ما نحبوش، ما ميمسي تهضر لي عليه واش تهضر لي ماشي داخل لي في قلبي كاع. ميمسي جافو سي ان بيرسوناج اللي عنده بزاف كاريزم، هنا جافو سي ان بيرسوناج اللي ديغاج حاجه، مي سي با ان بيرسوناج اللي زعما نتعاطف معاه. باغ كونطخ كي شفت الحلقه 15 يما في لا بين لا فيريتي غادني وهاو تاني واش يعجبني في اسانكم. في هذا الانيم هذا ما كاش انسان يدير الشر باسكو حيب يدير الشر، ولا الى كل واحد كيما قلت لكم في لا فيديو اللي فاتوا في لا فيديو اللي فاتت كيفاش كبر كل واحد، كيفاش قنعوه كل واحد واش عاش تو سامبلومون. مع الاول في لي سيزون سورتو في لا 3 سيزون شوفوا بلي سيغ بيع دارهم وخلاص. مي اون فري انا حسبت لي بلي شغل جدو مع جدته هما اللي داروا له لافاج دو سيرفو، مي اون فري لا سي كي سون فوتي يسون فوتي دو كان واش يقول جدو وجداتو، يسون فوتي تاني واش هو يقول له باباه مع يماه، يسون فوتي. الولد كان جوست حايب يعيش الطفوله تاعو كيما قايتك لي زونفون. وهاي ديك ليغور تاع اوسي غريشا بابات سيغ. il était dur avec lui، كان بزاف مسموم معاه. هذاك مومون غاضني فريمون، غاضني سيك في هذاك ليبيزود فريمون. ما باش ثاني داروا ماركيتو بصح غريشا راه طرا با ليغور تاعو. دوك كي نشوفوا مثلا باسكو انا ما عنديش بزاف ملي عاودت لا سيزون الاولى، انا نضل نعاود فيها نضل نعاود فيها باسكو كل ما نعاود هذا الانيم هذا نزيد نكتشف امور جدد. غريشا ما تعاملش كاع مع ايرين كيما تعامل مع سيك، تحس باللي ندم غريشا ندم على واش دار.
داير لو كان ماشي ايرين اللي راح قالوا لبابا هاني حايب ننضم لهذاك الفريق باتايون ديكسبلوراسيون، لو كان جامي لا غريشا راح عطالو مفتاح ولا هنا تحس باللي غريشا il a fait une erreur et oui شغل il était vraiment dur مع سيغ. فاش تاني غادني سيغ كي تلاقى مع ايرين وفوالا قالو البلان تاعو، لو بلان تاعو سي كو خلاص شغل لي زيل ديال شغل ينقرضوا، هذا هو لو بلان تاع سيغ. كي سيغ حكى هذا لو بلان هذا لايرين نشوفوا باللي ايرين قال له ميرسي فرير تروك كوم سا، قال له ميرسي مون فرير. شوف فريمون لي لارم نشوفوا بلي سيغ فريمون راح يبكي شغل غادني لا فيريتي شغل اونفان اون بيرسون اللي تشاركني رايي فريمون هنا غادني سيغ جابو. نروحوا تاني لحاجه واحده اخرى نتعرفوا على بيرسوناج جديد مي ابارامون شفناه ديجا في لا سيزون 3 نهار غريشا مع اختو صغيره هذيك اللي ماتت تكلاوها الكلاب كانوا يجروا ابخي قاسهم شي بالعينين مي بون سي انسان هكا فيت في. هذا البيرسوناج هذا سي ان شيرشور ليستوار ديالو سي اون بيل استوار ابارامون تزوج مع اون مار باش تشوفوا اكيل بوين العداوه هذيك تالمون باسكو هو كذب عليها ما قالش بلي انا الديان تالمون العداوه بين هاد لي دو راس كو قتلت روحها وقتلت وليدها. دونك نشوفوا ليستوار تاعو سي ان بيرسوناج اللي شغل كونساكرا حياته كاع يتيك لي ريشيرش ونشوفوا بلي دار دي ريشيرش وقال تاني معلومه مهمه بالبزاف شغل هو اللي قال سيغ على هاد لافير هادي تاع لو تيتون اوريجينال مع واحد من العائله الملكيه لو كان شغل يقدروا يديروا لو غران تيراسمون ابارامون هو اللي لقاها هو اللي لا شيرشي ولقى هاد المعلومه. عجبني بزاف ليبيزود والله من اجمل لي زيبيزود سورتو سيغ جو ماتوندي با كاع هكذا كنت نقول في راسي دير لي واش دير لي من ايبيزود مانيش حنتعاطف مع هاد البيرسوناج جيم با ما كان جيم با مي جو ماتوندي با ما كنتش على بالي بلي حيبدلوا لي رايي في البيرسوناج تاع سيغ. يخلص ليبيزود بحاجه على بالي كاع كنت نستناو فيها ليفاي يموت ولا ما يموتش. دوكا انا انسانه قريت مونغا دونك على بالي اسكو مات ولا ما ماتش بصح دوكا بيناتنا الناس اللي شافوا اسانكا ويعرفوا البيرسوناج تاع ليفاي زعما ليفاي حيموت بلا ما حقق واش كان حايب دار اون بروميس لايروين ميم اذا مات لازم يخلي واحد ما بيش نفهمكم ليفاي دار اون بروميس جو سي با راني سور بلي ليفاي مستحيل يخلي لا بروميس تاعو اللي عنده انفير ايروين اني سور منها هذيك. ومن الاول كنت باسكو انايا شغل كي شفت لا بوند انونس شفت ليفاي شغل في حاله يرثى لها وكنت على بالي حتصرى حاجه من الاول كنت نقول ميم اذا هنا راهو حيموت ليفاي سور يكون حقق واش كان حاب مي كي لحقت لهاد ليبيزود وشفت باللي مازال ما حققش هنا نقول باللي نو ليفاي مازال دوكا واش الحاله لو فيها اسكو مات ما مات اسكو خلى ديغيغ لوي بالك ناس يتكل عليهم باش يحقوا واش هو كان حاب اون فيغا في لي زيبيزود الجايين. كيما على بالكم لا سيمين بروشين تكون الحلقه الاخرانيه تاع اتاك اون تايتن. انا كي قريت مونغا لا فيريتي حيحبسونا في واحد المومون على بالي بلي سين ماشي تاع تحبس فيه وتستنى عام ولا عامين مستحيل باينه بلي الشعب كاع حيقرا مونغا دوكا وقتاش حيديروا لا دوزيام بارتي جو سي با مي سمعت بلي 2022 هاد العام جو بونس با ابري ماذا بيا هكذا تجيني اون بون نوفيل يقول لك نو هاد العام مي نو جو بونس با مع كاع هذوك لي كريتيك اللي كانوا انفير مابا مستحيل تزيد تجرب روحها مابا. ابري تاني ماشي غير اتاك اون تايتن اللي حيخلص هاد السمانه جوجوتسو كايسن بروميس نيفرلاند فريمون والو كنت كل سمانه نشوف ايبيزود معليش هذه هي شغل اللي ما يقدرش يصبر يروح يقرا مونغا. ديروا في بالكم الناس اللي ما قراتش مونغا فو نيت با بري واش هاو جاي فو نيت با بري فريمون ليستوار لي واش حيبان ابري فو نيت با بري. ليبيزود الجاي واللي هو تاني الاخراني قولوا لي اسكو راكم حايبين ندير لايف ولا راكم حايبين ندير فيديو تاع رياكسيون عاديه ولا ندير لايف. والناس اذا كانت لايف المره شغل السمانه اللي فاتت الناس اللي كانت في اللايف قولوا لي اسكو كنتو في لايف ولا ما كنتوش وقولوا اسكو ساعدتكم ولا ما ساعدتكمش ميم سي صرا بوغ حصل تاع كونيكسيون. وقولوا لي رايكم نتوما سورتو الناس اللي ما قراتش مونغا اسكو في رايكم ليفاي يموت ولا ما يموتش اسكو نتوما تعاطفتوا مع الشخصيه تاع سيغ
ولا مازال ما تعاطفتوش معها. اي سورتو قولوا لي رايكم على ايرين. اسكو ايرين عنده ان بوت في راسو هاو يدير كاع هاد الحاجه بالعاني، ولا الى غيزون في كل حاجه ويقولها؟ حسن كانت هذه الفيديو تاعنا اليوم، ونتلاقاو في لي فيديو الجايين. نسيت نقول لكم حاجه مهمه، كيما قلت لكم عندي بروبليم تاع مونتاج. يتسمى هاد لا فيديو هذه تورنيتها اليوم بصح ما نقدرش نعرف وقتاش غنحطها، تسمى كاباب نحطها اون روتار، دونك جو سوي ديزولي، مي سكي سور سيكو حنحطها قبل ما يخرج ليبيزود 16. هذه كونوا سور منها. تشاو.